كملت حياتها وفنت حياتها بلوكيها. لا خالد، دابا هي مشات عندهم، مشات لعندهم غير باش توضح لك انه زعما راه ماشي مع داك الطرف وداك الشيء، فهمتي؟ ها انت فهمتي، لان راه ما جلساش مع دوك الناس اللي انت قلتي عليهم راه هما اللي داروا ليها، هما اللي عمروا ليها راسها، اللي تقول لك راه انا مع عائلتها. احبيبه، مشات تبرأ راسها، ما تبقاوش تضحكوا على راسكم. مشات تبرأ راسها، زعما انا مشيت عند العائلة وهما موافقين على هذا الشيء اللي درتو، هي هذا الشيء اللي باغا توصل، هما موافقين على هذا الشيء اللي درتو واستقبلوني. انت الا جا عندك الضيف راه تستقبليه بطبيعة الحال، ما بالك حفيدتهم. من انت اختي استقبلوك، علاش مشيتي في دقيقة ورجعتي غادا باش ديري ديك الفيديو باش تبيني راسك انا معاهم؟ واو، غادا حتى لتمايا حتى لجهة القصر الكبير باش ندير ديك الفيديو في لحظة ونرجع. واخليه خليه، شوفي، خلينا منين يدوز. لا ما واش هي، شوف انا هي راه عارفاني، انا راه عدويا الكذوب، انا راه عدويا الكذوب، الكذوب انا ما كيعجبنيش. صافي سالينا الكذوب بلاش، صافي. علاش انت غنهضر شي هضره خليونيها ساكته؟ هادشي كنقول لك ما تخرجيش كل باش ما تخرجيش كلشي راه.